ليش ياخذ غراض؟ ايش سويتي له؟ انا هيك بس يكتل بيا. وين غراضك؟ وين غراضك؟ جيبي غراضك من ذيك الخانة، تعالي حطيني بهاي خانتي، يلا فرغي هاي خانتي، طلعي الغراض بيها، حطيني على الكرسي واخذي هاي الخانة، يلا روحي جيبي غراضك. اريد اشوف شنو عذرك، عذرك شنو؟ عمي لا تظل الحالة هيجي، انا راح املن، انا راح اشرد، جواز عندي ورجوله هواية، اخذ له رجل وسربتك يم ابوك ومرت ابوك وخلي يحقنون بيك. مكسر الشيب براسي؟ لا روحي على اليمن. خو ما مكسر الشيب براسي.